السلام عليكم ورحمة الله. اخواننا الاعزاء، النهارده جايب لكم هدية جميلة جدا نجربها على نفسي وعلى اسرتي وعلى اكتر من 1000 واحد من اصدقائي. وصفة علاج سحري لآلام الظهر ووجع الركب. بالنسبة طبعا عارفين احنا شغلتنا طباخين، فبنقف وقفات كتيرة، فعندنا علاج سحري هدية ليكم. المهم تدعوا لي لأبي وأمي بالرحمة إن شاء الله. بص، حاجة اسمها حب الرشاد. حب الرشاد بيقولوا عليه بالعربي حب الرشاد، بالانجليزي كريس جاردن او ليبيديوم ساتيفوم، وبالسويدي كراس فران. ده بيتباع في مصر عند اي محل عطار. كل اللي بحتاجه هي معلقه واحده بس، معلقه شاي. اول حاجه خلينا نعمله مع بعض. ادي كوبايه حليب، في مصر بنقول عليه لبن. انا مسخن الطاسه عشان ما تاخدش وقت. تمام، وبحطها يا دوبك تدفى، يا دوبك تدفى. فوايد حب الرشاد غني جدا بفيتامين أ وبفيتامين ج، مفيد للالتهابات، مفيد جدا للالتهابات، الجهاز التنفسي. يعني ان شاء رب العالمين ينفع كمان ضد الكورونا، يكافح ارتفاع ضغط الدم، بينظم معدلات السكر، يعالج بعض الامراض الجلديه، بيعتبر ملين. الناس اللي عندهم امساك وحاجات كده اهو بيعتبر ملين طبيعي. بالنسبه للسيدات بينظم الدوره الشهريه. طبعا زي ما قلنا الامراض الجلديه، بيعالج من الامراض الجلديه. ملين طبيعي، بينظم الدوره الشهريه. في نسبه كبيره من حمض الفوليك والحديد. مضاد للبكتيريا، يبقى مضاد للبكتيريا وبيساعد التهاب الجهاز التنفسي. ليه بعض الاضرار، بس طبعا ليه مضر للسيدات الحوامل، مضر للسيدات الحوامل لانه بيعمل انقباضات في عنق الرحم وحاجات زي كده مش عايزين نخش فيها. والسيدات السيدات اللي عندهم الغده الدرقيه دي اللي فيه اضرار. لكن اي حد تاني فوق الممتاز. حاجه سحريه. بص يا دوبك اول ما بيسخن، خلينا معانا هنا اهو. اول ما بيسخن ادي حب الرشاد كريس جاردن كريس، ليه 100 حاجه. هوريكم طريقتين جمال. يا دوبك اول ما بيسخن كده، بص، معلقه شاي. في ناس بتطحنه بودره وده الافضل، انا ما بحبش اطحنه. في ناس بتطحنه بودره بس بتقلبه. عاوز تضيف عسل النحل يبقى ايه براحتك. انا مش، لكن انتوا عاوزين عسل نحل نحط عسل نحل. انا بحط حاجه بسيطه من عسل النحل، معلقه شاي، بيحسن الطعم. مش بس كده، طبعا اللي احنا شايفينه دلوقتي، بس انا لما ايه يعني انا ما بغليش الحليب، اللبن او الحليب زي ما بنقول عليه، واخد بالك. كل شويه بقى ايه لمده حوالي 4 دقايق، لمده 4 دقايق. يعني انا بدفيه، ارمي فيه الكوبايه ديت المعلقه. الافضل لو احطه في الرحايه اطحنه بودره، ده بيبقى ايه احسن. وفي للبرد ولتساقط الشعر. لتساقط الشعر مفيد جدا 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 لتساقط الشعر. واهم حاجه الناس اللي بتعاني من امراض الركب، اللي ركبتها بتوجعها، ظهرها بيوجعها، طلوع السلم ونزول، بعد 4 ايام سحر، اليوم الرابع بتحس بتحسن فظيع. بس تاخد 15 يوم. ممكن تعمل الكوبايه دي الصبح مع الفطار او قبل الفطار، وكوبايه تاني بالليل قبل ما تنام، لمده 15 يوم سحر. بعد اليوم الرابع الناس اللي هي بتعاني من آلام الركبه اقسم بالله العظيم هتنتهي. لمده 15 يوم وتقف، لمده 15 يوم بس، وتقف لمده 3 شهور وبعدين تكرره تاني. انا هوريكم حاجه. حب الرشاد
ادي حب الرشاد. هوريكم دي الطريقه الاولانيه. منديل ورق زي كده، ادي شويه ميه في اي علبه، شويه ميه زي ما انتم شايفين اهو، ببلها. وادي حب الرشاد بسيبه لمده اسبوع او 10 ايام، اقل من 10 ايام، هو تالت يوم بينبت. طبعا حاجه مش عاوز اقول لكم، بعد 4 دي بالظبط بقى له 4 ايام بقى زي كده اهو، زي الملانه بنقول عليه. طبعا مش عاوز اقول لك الزيوت الطياره اللي فيه والمفيد للمعده وعسر الهضم، تاكله تحفه. المشكله ان هو عامل زي الجرجير القوي، فافضل حاجه تعمله كده اهو وتحطه مع السلطه، اي نوع سلطه وتاكله. حاجه مجرمه، حاجه مجرمه. وبالنسبه للشيفات، الشيفات اللي هي عاوزه تعمل مايكرو كريس في اطباق الحلو او اطباق المطبخ، تستعملها بعد 4 ايام او 10 ايام تقدر تقصه وتعمله لطبق الحلو. حاجه ملهاش حل. يبقى كده علاج قوي جدا على ضمانتي، ومجربه على نفسي وعلى اهلي وعلى اخواتي والاف اصحابي، وكنت عملته فيديو قبل كده اهو عمل اكتر من 150,000 مشاهده، فانا عامله لكم النهارده. ما تنسوناش. بصوا يا شباب، ادي بالظبط بقى له 4 دقايق. ادي بسم الله. المفروض بقى ايه، في ناس بقى ما تاكلهوش، انا عايزك تبلعه. في نفس الوقت يا شباب الحلبه دي حلبه بنقعها في الميه، اما بتنبت باكلها. الحلبه مفيده جدا صحيه. انا ما بستطعمش، ببلع بس، لانه طعمه مش مستساغ قوي، بس مفيد ومفيش دواء طعمه حلو. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. وإن شاء رب العالمين ربنا يجعله بالشفاء لكل. تابعونا على صفحتي أحمد عبد السلام يونس، لايك شير وادعوا لنا وربنا يخليكم لينا. السلام عليكم ورحمة الله.